رجعنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير والنور والأمطار والأزهار والأحجار الكريمة. صباحكم أمن وأمان وإيمان واطمئنان. صباحكم رعود وعواصف وبرق وسورة الرعد تذكركم أن بعد الرعد والبرق والعواصف الخير الكثير، بعدها الأمطار الجميلة والرذاذ الجميل والدعاء المقبول والسيول ونبت الأشجار والأزهار والراحة النفسية. اعكسها اليوم، اعكسها. حلقة اعكسها هذه من أهم الحلقات. لو عكست المفاهيم هذه في حياتك وأنا عكستها في حياتي، ونجاهد أنفسنا على أن نستمر نجعلها معكوسة نحو الاتجاه الصحيح، سنسعد دنيا وآخرة، سنعيش في راحة نفسية، سنستقبل الرعد والبرق والعواصف بكل ابتسامة وحب وشكر لله الكريم. ايش الحكاية؟ حكاية اعكسها. هل تعرفون في سورة في القرآن اسمها سورة الرعد؟ ايش معنى الرعد؟ معناه انه تأتي في حياتك وفي حياتي وفي حياة كل انسان رعد وبرق وعواصف ومشاكل، مرض، سجون، سفر، تشرد، موت، اشياء كثيرة، مفاجآت. انت رايح في الطريق يجي لك مفاجأة اخرى، الزوج يزعل، الزوجة تزعل، ولدك يعمل مشكلة، جارك يعمل مشكلة. كل انسان عنده مشاكل في هذه الحياة. احيانا تجي لك مشاكل. احنا عندنا في الجروبات الان ما شاء الله من كثر اعداد الناس الان، انا بفضل الله 97,000 اليوم 2/5/2017، 97,000 عضو الان تقريبا وصلوا في جروبي بفضل الله عز وجل، قربوا ال100,000. فعندنا عدد كثير الان في الجروبات في الواتساب نعلمهم. فيجي لك احيانا سلبي، احيانا الايجابيين بينهم البين تصير بينهم خلافات، مشاكل، اشكاليات، الشيطان. حتى ان بعض الناس يقول لك خلاص تركنا الشركه، تركنا الفرصه، تركنا الاخوه، تركنا الجروب، تركنا، ويصبح معقد من المشاكل التي تصير له. مش عارف المشكله هذه اللي تصير لك هي عباره عن خير كبير من الله عز وجل اذا استغليته. الحياه كلها محايده، الحياه كلها كل ما فيها هو محايد. انت تريد تجعله خير ولا تجعل الشر، انت اللي تقرر. ان جعلته خير كان خيرا، وان جعلته شرا كان شرا. انا عند ظن عبدي بي. كيف؟ يعني الان الرعد والبرق والعواصف خوف. طيب الان المطر الجميل هذا والاشجار والسيارات والمساحات والنبات هذا كله من وين جاء؟ من بعد الرعد والبرق والعواصف. كذلك نفس الشيء، عندما تأتيك مشاكل وإشكاليات وأمراض ومخاوف ومشاكل، أنت تكسب منها أمطار وأشجار وزهور وأحجار كريمة ودعاء. يعني الآن المطر هذا إيش الفائدة حقه؟ يزرع فيها الشجر والمطر، وأيضا تقبل فيها الأعمال والدعاء. يعني الآن لما تدعو الله عز وجل في الوقت هذا غير ما تدعو في وقت آخر، أصبح عندك فرصة للدعاء، فرصة تزرع أشجار، فرصة للاستمتاع بالحياة. كذلك مثلا لو نقول جاء مرض للإنسان، ما هو فرصة للأجور. أنت الآن جاي في الدنيا من أجل تكسب أجور. جاك هم، جاك غم، ما من هم ولا غم ولا نصب ولا وصب إلا كتب عمل صالح. إذن أي مشكلة فيها أجر، أيوة فيها أجر، طالما وأنت تتعامل معها حسب ما أمرك الله عز وجل، تطبق سنة النبي صلى الله عليه وسلم، ما تسب الناس، ما تهين الناس، ما تتهم الناس، تصبر على الناس، تكسب الأجور الكثيرة. وأنت اللي تحتاجها في الدنيا جاي تجمع أجور مشان تسعد في الآخرة. هذا الأجور من المشاكل والإشكالات والأمراض وأيضا الخبرات. من هو الخبير؟ قالوا الذي عانى كثير، الذي صار عنده إشكالي مع زوجته، إشكالي مع صديقه، إشكالي في الجروب، إشكالي مع أكثر عدد من الناس، يصبح عنده تجارب كثيرة ويصبح خبير. والخبير هو الذي عانى كثير. أما الذي جالس في الشخير هذا ما حد يستشيره. فالمشاكل تكسبك خبرات.
تصبح تعرف كيف تتعامل مع البشر، كيف تطور حياتك. أيضا وسيلة للاختراعات والابتكارات. أغلب الاختراعات والابتكارات هي عبارة عن مشاكل. مثلا هذه الإشارة كيف اخترعوها؟ لأنها مشاكل يتصادموا اللي يجوا من اليمين ومن اليسار فاخترعوا الإشارة. هذه السيارة اللي قدامك هي عبارة عن اختراع مشاكل، كيف يمشون الناس المسافات طويلة، فقالوا يوجدوا سيارات. أوجدوا سيارات، بعدين وجدوا أن فيه مطر فأوجدوا مساحات من أجل أنها تستمر المسير. إذن اختراع المساحات هذه هي عبارة عن فرصة كبيرة. التلفون هي عبارة عن مشكلة للناس أنه ما في تواصل، فقاموا يخترعوا تواصل واتصال بين الناس ووجدوا تلفونات. النور هذا اللي تشوفه والأنوار هي عبارة عن مشكلة. كان عنده واحد أديسون كان يخاف من الظلام خوفا شديدا، فقرر أن يخلي المشكلة هذه عبارة عن استفادة من أنه لابد، قال الليل هذا اللي أخاف منه لابد أوجد شيء يفيد الناس ويفيد البشر ويخلوا الليل إلى نهار. فأصبح يفكر ويبتكر كيف يوجد يعني نور في الغرفة، وأصبح أضاء للعالم. فأصبحت مشكلته ومخاوفه هي عبارة عن مشكلة، هي عبارة عن تطور وتقدم وازدهار للعالم. كثير من الناس تكون عنده مرض معين معنا في ديكسن، الآن أصبح منارة عالية مدرب كبير لأنه كان عنده سكر ولا ضغط ولا ربو ولا سرطان شفاهم الله. فأصبحت المشكلة هذه عبارة عن ثقة في نفسه أن المنتجات هذه قوية بفضل الله عز وجل، فأصبح ينطلق نحو المعالي، وأصبح يقول لابد أني أنطلق نحو المعالي ومن السلبيين لا أبالي، لأنني كنت سلبي وهارب من هذه الفرصة ومن هذه المنتجات، فوجدت الفرصة أمامي أنقذت حياتي بفضل الله، فأنا أشكر الناس الذي دلوني وسيشكرني الذي بعدي. كثير من الناس ما يفهم هذه الفرصة، فأول ما تصير عنده مشكلة مع زوجته ولا مع أهله يقول خلاص ايش حظي التحس، ايش حظي النعس، ايش حظي ليش ولدي يطلع كذا ليش كذا، فيصبح حزينا قلقا متوترا متشكيا متبكيا. وتجد إنسان متبسما يقول لك الحمد لله المؤمن مبتلى، المؤمن يعيش عمره كله له خير، الحمد لله ما دام كل إشكالية عبارة عن فرصة وحلول وأمور طيبة. إذن أنا أشكر الله أنه أكرمني بهذه المشاكل وأختارني من بين الناس، لأن أصحاب الجنة يوم القيامة يتندموا أنهم ليش ما رجعوا على يعني إلى الدنيا، يتمنوا أنهم رجوعهم للدنيا ليرجعوا من جديد يبتلوا ويختبروا لما يجدوا فيه من أجور ومن خير. أغلب العلاجات التي وجدت في الكون للأمراض هي عبارة عن مشاكل كانت عند ناس، فإحنا نكسب من مشاكلنا خبرات، أخوة، تلاقي. طيب الله عز وجل كيف يختبرنا في صبرنا؟ كيف يختبرنا في عطائنا، في صبر، في ثقتنا بالناس، في تدريبنا للناس؟ عندما تصير عندنا هذه المشاكل ونصبر عليها فنصبح قدوات للناس بإذن الله. فلا تخاف من اليوم عن لأي مشكلة أو أي مصيبة تصيبك. المصيبة هي أنها أصابتك مصيبة، الناس كبروها. المصيبة فرصة لأنك تطبق الآية، أي شيء يصيبك تقول كلام معين تصبح أجر كبير. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. إيش النتيجة؟ بس تقول هذا من قلبك، مجرد قول بس. أولئك عليهم صلوات من الله ورحمة، أجور كثير الذي يصيب مصيبة ويقول إذن بعد المصيبة المطر والجنة. إذن أنا بعكسها وأقول ما جاني من الله هو خير، وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير. أتذكر موسى عليه السلام يوم كان خائفا وذهب إلى النار ورجع نبي من أنبياء الله إلى يوم القيامة نصلي عليه ويكون قدوتنا. نذكر عندما قطعت، بعض الناس يقول على قطعة رجل بنتي، ناس قطع رقبة ولده في سورة الكهف، ولكنه خيرا من أجل تقطع رقبة الولد هذا ويدخل الجنة لسه ما بلغ ولا أكتمل سن يعني الرشد، لسه ما عليه أي ذنب، فيدخل الجنة وأبوه وأمه يبدلهم الله برجل صالح كل خير. طيب تخربت مشروعي، تخرب تهدم رزقي، ما أدري إيش. تذكر أصحاب المساكين الذي كان عندهم السفينة، خرقت السفينة ليحميها الله عز وجل،
كله خير يا ابن آدم. اطمئن، ارتاح، ثق بالله، حط رجل على رجل، صلي على نبيك، اكسب الأجور والخبرات، وقل اللهم إنا نسألك الإيمان والتقى والعفاف والغنى والصحة والثراء وطول العمر وحسن العمل والعطاء، وأن تكتبنا الدنيا وأخرى من العظماء، وأن تجعل مأوانا وأهلنا فردوسك الأعلى. اعكس أفكارك، تسعد في حياتك وتطور في دنياك وآخرتك. أخوكم جمال المسعدي، ماليزيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.